نتلغى الزمن عيلاني وديان لما غيطرها هغت علينا اي مديوان. نتلغى الفريق تاع مخيم ريدي رانا في بسكرة، رانا نستناو باش نروحو نبداو ان شاء الله la session تاعنا في جامعة بسكرة. ان شاء الله تجوز كيما سكيكدا وقسنطينة. السلام عليكم، مرحبا بكم. دوك نرحب بكل الطلبة راهم يشوفوا فينا عبر قناة يوتيوب سيليكون فالي مباشر سيليكون فالي ولا نخب تي في. donc رانا في بسكرة، المخيم الثالث بعد سكيكدا وقسنطينة. رانا on se prépare justement باه نديرو le dernier bootcamp. مرحبا بكم، نعطيكم موعد في جامعة بسكرة بعد قليل. صباح الخير عليكم. رانا بديناها مليح في سكيكدا وراح نكملوها مليح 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 في بسكرة. شكرا للجميع للمنظمين. ما غديلا عندي ديلا ما غديلا أقيموا لهين هاركو كيساستان هاركو كيساستان. بسكرة, are you ready? وديان نتلغى الزمن عيلاني وديان ما غيطرها.